الله. لا إله إلا الله. تبارك الله، مباشر من أملج. السحابة خرجت الآن ما شاء الله تبارك الله بشكل جميل. معها رياح هابطة غزيرة ما شاء الله السحابة، والله يطرح فيها البركة. اسمع البرد. الله. السيل وادي مطر.
الله يا قوة السيل. شوفوا يا الربع جنوب أملج، حالها ومريخ مكتوبة قارنة 16/6/47 أخوكم فايز. هذا كله بحر الله الحمد يمشي. شوفوا ضاربه ما شاء الله، اللهم لك الحمد والشكر. وصلنا بفضل الله ورحمته. ما شاء الله. شوف يا الربع والسيول ما بينهم من جنبه.